بزاف ديال المرات ملي كنكونوا في محلات مخصصة لبيع المعسلات ولا الحلويات الشرقية، أول ما كيثير الانتباه ديالنا هو هاد الحلويات اللي كتكون بهاد العجينة المورقة، اللي هما الأغلبية ديالهم كيكونوا معسلات كينسبوهم لتركيا ولا سوريا، ولكن الأصل ديالهم لحد الساعة باقي ما معروفش. ممكن يكونوا عندهم أصول ألبانية، أصول عثمانية، وحتى أصول يونانية. ولكن حنا المهم عندنا هو كيفاش ممكن نصايبوا شيء بحال هذا. العديد من الناس ملي كيقوموا بالتحضير ديال هاد الحلويات كيستخدموا الورقه ديال الفيلو جاهزه. اليوم انا جبت لكم واحد الفيديو اللي غيكون هو المرشد ديالكم للطريقه ديال الصنع ديالنا منزليا. غنحتاجوا واحد 650 غرام من الدقيق متعدد الاستخدامات. ضروري انه يكون متعدد الاستخدامات ولا النسبه ديال البروتين فيه اكثر من 13% باش يتكون لنا واحد الجلوتين اللي حنا غنحتاجوه من بعد. غنضيفوا عليه ملعقه شاي من الملح، وغنستخدموا كيس ديال خميره الحلويات ولا ما يعادل 8 غرام من خميره الحلويات. احسن حاجه هو نخلوها حيت كتكون في بزاف ديال الاحيان كتكون فيها حبيبات. غنضيفوا علبه من الياغورت الطبيعي بحجم 110 غرام. غنضيفوا عليهم ملعقه مائده من العسل طبيعي. هاد الاشياء كامله كنكهوا بها العجين ديالنا، وكنحاولوا حتى كنزيدوا عليه واحد النسبه ديال الدهون اللي غتعاوننا في الفرد ديالو. غنستخدم 100 ملل من الزيت النباتيه. كاين اللي كيستخدم حتى زيت الزيتون. هي الطريقه ديال الصنع ديال ورقه الفيلو كتختلف على حسب الثقافات. هنا انا اختاريت انني نقوم بالعجن ديالو عن طريق استخدام ماء الزهر. ممكن تستخدموا غير ماء عادي دافي. غنستخدم منه تقريبا 200 ملل. غنحاول نجمع لي العجين باليدين ديالي، يا ما كتحتاج مني الدلك بزاف غير غنجمعها بهذيك الكميه اللي عندي ديال الماء. غنجمعها تقريبا كامله حتى تولي على هذا الشكل. هي غتكون متماسكه وماشي طريه وماشي قاصحه، يعني بين وبين. ما خاصهاش تكون طريه نهائيا والا غتخسر لكم الفرد ديال الاوراق ديال الفيلو من بعد، وما خاصهاش تكون قاصحه بزاف غتعذبكم. غنخليها ترتاح واحد نصف ساعه. هنا من بعد ما ارتاحت ليا نصف ساعه غنجبدها وغنقوم بالتقسيم ديالها باش الاوراق ديال الفيلو يجيوني في سمك واحد والطول عرض واحد. القطره ديال الدائره ديالهم تكون متساويه. غنحاول انني نقسم العجين ديالي الكرات اللي تكون متساويه الحجم. الضروري انكم تستخدموا الميزان هنايا ولا عينيكم ميزانكم. الا كنتو كتضبطوا غير باليدين ديالكم تشكيل الكرات تستخدموا غير اليدين ديالكم. انا هنايا استخدمت كل كره كان الحجم ديالها هو 90 غرام. غنشكلهم وغنحطهم على جنب. ملي غنسالي التشكيل ديالهم غنوضعهم في واحد اللوح ولا في اناء، وغنرشهم بالقليل من نشا الذره. ونشا الذره هو داك المكون السحري اللي غنستخدمه باش نفرد به الاوراق بدون ما يلتصقوا بيناتهم. كاين وصفات اللي كيستخدموا فيها الدقيق مع نشا الذره. انا كنفضل انها تكون غير رشه الذره بوحدها كتعطيني نتيجه احسن. انا جربت بنشا الذره والدقيق النتيجه كتكون ماشي احسن. كتكون صعوبه في فصل الاوراق من بعد الفرد ديالهم. غنغطيهم وغنقوم بالعمليه التخمير الثانيه اللي هي تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. غنخليهم يرتاحوا باش يعاونوني في الفرد ديالهم. قد ما خليت العجين ديالي ترتاح على مراحل قد ما كيكون اسهل في الفرد. هنا من بعد 10 دقائق غناخذهم. غنحيد عليهم داك الغشاء البلاستيكي ولا بلاستيك الغذائي اللي استخدمته. وتقريبا انا نشا الذره هنايا استخدمت ما يعادل واحد 350 حتى ل 400 غرام. كانت كافيه لهاد العمليه كامله ديال الفرد الاوراق المره الاولى والفرد ديال المره الثانيه. كناخذ المدلك ديالي مدلك. هنا المرحله كتكون على اساس انني غير نفردهم بواحد القطر تقريبا ديال 20 سنتيم.
عن طريق استخدام نشا الذرة. في كل مرحلة ديال القلب وهذا كنرش السطح العمل اللي انا خدامه فيه كنرشو بنشا الذرة. هي من الاحسن ان سطح العمل ديالكم يكون رخام، احسن كيعطيكم نتيجه افضل من انكم تخدموهم على سطح ديال العمل الاخر. هنايا حطيتهم فوق لوح خشبي اللي غنحطو فوقهم. العمليه كتكون على اساس انني نشكل 4 الكرات بقطر متساوي ونجمعهم مع بعضياتهم. عند الاتراك وعند اليوناني الاستخدام ديال المدلك كيكون مخالف. كاين واحد المدلك اللي هو طويل رقيق، انا عندي ولكن ما بغيتش نستخدمه تسهيلا للعمليه، ان ماشي شي واحد المدلك طويل اللي يعتقد بانه راه ضروري يكون عنده داك المدلك. ممكن انكم تستخدموا غير المدلك ديالكم، هذا كافي. ما بين كل كره وكره كنحاول ما امكن اننا نرشوها نكوفريوها نغطيوها بواحد الطبقه ديال نشا الذره. ممكن تستخدموا الغربال ولا المصفات باش تاكدوا من ان هذيك التغطيه ديال نشا الذره تكون متساويه فوق كل طبقه من هذوك الكرات اللي قمتوا بالفرد ديالها. كما كتلاحظوا هنا عندي طبقه متساويه من نشا الذره فوق الكره. هذه الكره الثالثه نفس الشيء، غنفردها بنفس تقريبا نفس القطر وغنوضعها على الكره الثانيه. غنقوم بنفس العمليه، غنعاود عاوتاني غنرشها بنشا الذره عن طريق استخدام المصفات ولا الغربال باش يكون التغطيه ديالها متساويه، نتاكدوا من ان جميع الجوانب فيها تغطاو. هنا من بعد ما كملت الكرات ديالي كاملين، هانتوما كما كتشوفوا عندي في كل مجموعه عندي 4 ديال الكرات اللي قمت بالفرد ديالها. ما غاديش نخليوهم يرتاحوا، ممكن نخدموهم مباشره. نخدموا اول مجموعه ديال الكرات اللي قمنا بالفرد ديالها. هنايا كنوضعوهم فوق سطح العمل وكناخذوا المدلك ديالنا وكنقوموا بديك العمليه، لانني كنحاول ندفع من الاجناب الخارجيه للوسط وكنقلب 360 درجه في الاتجاه الاخر وكنقوم بالفرد ديالهم عموديا حتى كنحصل على هذيك الدائره. وما تنساوش ان في الجنب ديالي خاص يكون حدايا نشا الذره، انني كنقوم بالرش ديالو اثناء الفرد ديال الاوراق. هانتوما كما كتلاحظوا خادوا لي سطح العمل تقريبا كامل ديال الرخام اللي كنت كنشتغل فوقه. انا كنتاكد من انهم متساويين من جميع الاطراف والقطر ديالهم هو نفسه. كل مره كنقوم بالفرد ديالهم كنقلبهم على الجهه الاخرى. هنا هاد سطح العمل ديال الرخام غادي يبقى كافيني، غنحيدهم من فوق سطح العمل ديال الرخام وغنوضعهم فوق الطاوله الخشبيه حتى هي مناسبه للفرد ديالهم، حيت ما كتلصقش. غير غنتاكد بانني غنرشها بنشا الذره. الا تذكرتوا راه كانت عندي كره صغيره اللي في الحجم ديالها غير 90 غرام. شوفوا الحجم ديالها دابا كيفاش ولا. ها انتم الورقه ديالي كيفاش ولات. صافي دابا غنحاول انني نجمعهم، والفرد ديالهم كيكون الفصل ديالهم عن بعضهم كيكون ساهل، حيت كنكون تاكدت من ان ما بين كل طبقه وطبقه عندي نشا الذره. انتم ممكن نشوف اليدين ديالي منهم كيشبهوا لواحد النسيج اللي هو شفاف. كنرشهم بنشا الذره وكنطويهم بحال هكذا على شكل مربعات وكنقوم بالتخزين ديالهم. هنا نفس العمليه، كنقوم بالفصل ديال الاوراق، كنرشهم بنشا الذره وكنطويهم على شكل مربعات. باستخدام نشا الذره هي اللي غتخليهم انهم يكونوا متباعدين عن بعضياتهم. هذه هي النتيجه النهائيه. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون فادكم في انكم تصيبوا ورقه ديال الفيلو اللي هي ناجحه. كنظن بان هذا هو مرشد كامل للصنع ديالها. في الفيديوهات اللي غيجيو ان شاء الله غنستخدموا هذه ورقه الفيلو في اعداد العديد من المعسلات الشرقيه، وعلاش لا حتى المعسلات المغربيه. كنتظركم في فيديو جديد مع وصفه جديده. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. الا كنتو كتشاهدوه اول مره ما تنساوش الاشتراك في القناه.